السلام بنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد طاط بلاصيك كتجي خطيره في المذاق، محلوش بزاف بلا موس ديال القهوه. هنا كتشوفوني راني غادي نبدا بالطبقه المقرمشه، ولكن راني قبل درت جينواز اللي هي عباره على بيضه ضربتها مع 30 غرام ديال السكر سنيده حتى طلعت مزيان. من بعد زدت عليهم 30 غرام عفوا 20 غرام ديال الدقيق ابيض مع 10 غرام ديال الكاكاو، خلطتهم مع بعضياتهم. طريقه الجينواز دابا راه كلشي كيعرف يخدمها. ومن بعد درتها كطيب في الفران. بعد ما خرجتها هنا غادي تشوفوني بديت بالطبقه المقرمشه. دوبت 75 غرام ديال الشوكولا غيش اسود في باماري. من بعد زدت عليها 10 غرام ديال الزيت، وزدت عليها 25 غرام ديال البخاليني حتى 30 غرام ديال البخاليني ماشي مشكل. من بعد ما دابوا مع بعضياتهم زدت عليهم هنايا 100 غرام ديال اللوز محمر، ودقيتو غير بالمدلك، يعني ما طحنتوش في الهاشوار، ما بغيناش يكونوا طروفه اللي هما صغار. من بعد درتهم فوق من هاد الجينواز انا ما سقيتهاش، خليتها كيف ما هي. استعنت هنايا بالاطار باش يجيني هذاك الطبقه المقرمشه تجيني في القياس ديال هذيك الجينواز. كنسرحها مزيان، الطبقه اللي هي تكون رقيقه. الا كانت غليظه بزاف ما كتعاونيش اننا هذاك الطبقه المقرمشه تهرس لنا وخايب بالمعلقه، خاصها تكون الطبقه اللي هي رقيقه بزاف. كنسرحها مزيان ومن بعد غادي نديرها في الثلاجه كتبرد. في هذه الاثناء غادي ندوزو باش نحضروا لاموس. بالنسبه للاموس خديت هنايا 120 غرام ديال الكريمه هولالا، كيف ما كتشوفوا معايا استعملت هولالا. غنديرها تسخن حتى توصل لمرحله الغليان، وغنزيد عليها قبل ما نديرها في الكاسرونه في فوق النار غادي نزيد عليها واحد 2 معالق صغار ديال القهوه سريعه الذوبان او لا معلقه كبيره. غادي نديرهم يسخنوا فوق البوطه حتى كيتسخن. في نفس الوقت كندير تمايا 2 ورقات ديال جيلاتين باش يرطب. هنايا بعد ما سخنات الكريمه مع القهوه غادي نزيد عليها 170 غرام ديال الشوكولا غيش بيض. هنايا انا استعملت شوكولا غيش بيض، ممكن تعوضوا شكلاط بيض بشكلاط كحل او شكلاط بالحليب اللي بغيتو. وغادي نزيد عليهم هذوك 2 ورقات ديال جيلاتين مرطبين مع حد الخليط مازال سخون. كنخلطهم مع بعضياتهم مزيان حتى كيذوب الشكلاط والجيلاتين وكينسجموا مع الكريمه، وكنخليهم على جنب حتى كيدفاو. ما كنخليهمش حتى كيبردوا تماما، لانه الخليط فيه جيلاتين، ملي خليناه برد صافي غادي يشد راسو وغيولي لنا بحال شكل الفلون. غنخليو على جنب كيف ما قلت لكم. هنا غادي ندوزو نطلعو 280 غرام ديال الكريمه اللي هي حلوه مع بوحدها، يعني خاصها تكون بارده. طلعوها ميمونتي، يعني خاصنا ما نطلعوهاش بزاف بحال غنخرجوها من البوش هكا باش كتولي عندنا لاموس اللي هي ملسه. اما الا طلعناها اكثر من القياس وقصاحت فكيجينا لاموس بحال كنقطعو بحال كنقطعو شي كلاص ولا. هنا خاصنا يكون عندنا الخليط ملس يعني موس. صافي كنبداو نضيفو الخليط على 2 دفعات. في الاول كنبداو نخلطو من الاسفل للاعلى. كيف قلت لكم الا طلعنا هذيك الكريمه بزاف ماشي بحال كنقطعوها بحال شكل كلاص عفوا، يعني كيجينا التقطيعه مثلجه، كيجينا حتى لاموس كتولي كتفرتت. اما الا خلينا لاموس هكا ملسه وجاريه فكتجينا التقطيعه يعني ملسه وكتجي هي هذه ما كتكونش كتفرتت. كنخلطو كيف قلت لكم غير بشويه، انا راه حيت مسرعه الفيديو داكشي علاش كيبان لكم انني كنخلط بجهد اولا بسرعه. هنايا خديت الاطار اللي هو كبير شويه على هذيك الجينواز انا كانت عندي فيها 20 سنتيمتر، هذا دابا درتو على 22 سنتيمتر. درت لاموس هي الاولى، ممكن ديروا العكس يعني تحطوا الجينواز هي الاولى وتديروا فوق منها لاموس. انا بغيت باش يجيني السطح ديال لاموس متساوي، داكشي علاش خديت انايا لاموس هي الاولى بديت بها. صافي حطيت تمايا ديك الجينواز اللي فوق منها الطبقه المقرمشه، وبديت نضغط عليها واحد شويه باش تاخد العلو ديالها، باش يجي العلو ديالها مع لاموس، وكتغطى من الجوانب بجوج. صافي غادي نغطيها بلاستيك غذائي ونديرها في الفريغو تبات ليله كامله. هنايا بالنسبه للكلاصاج، انايا الكلاصاج درتو بليله قبل
ما درتوش في نفس النهار اللي خدمت فيه لاموس، يعني خليته ليله قبل ملي كيبات كيجي احسن. بالنسبه للاموس فانايا عندي 80 غرام ديال الماء، زدت عليها 200 غرام ديال السنيده ودرتهم فوق النار حتى كيبدا كيغلي بحال هكا. كيتكونوا فقاعات اللي هما هي صغيورين، كنبقاو نحركو شويه بشويه. ومنين كيبان لينا ان السكر كاين في الجناب فاحنا كنحاولوا نهبطوه بديك السباتيو باش ما يتكورش لينا هذاك السكر في الجناب. في نفس الاثناء خديت تما 3 الورقات ديال جيلاتين وخليتهم كيرطاو. من بعد ما غيبان لينا هذوك الفقاعات صغيورين غنخليهم فوق النار اللي هي مهيله. هذوك الفقاعات ما حدهم كيكبروا غادي نوصلوا لواحد المرحله ان الفقاعات بداو كيكونوا كبار، كيتكونوا هما كبار ماشي بحال هكا. هانتوما غادي تشوفوا معايا حيت ما غاديش نقطع الفيديو، غادي نخليه كيف ما هو. هنا كيبان لكم فقاعات اللي هما صغيورين، شويه غادي يبداو يتكونوا فقاعات كبار. هانتوما كيف تشوفوا قربت لكم حتى الكاميرا. كنخلط كيف قلت لكم وكنهبط هذاك السكر من الجناب كامل باش يذوب كله. ومن بعد غادي نزيد عليهم 200 غرام ديال الكريمه. انا هنا استعملت كريمه ديال الطبخ باش ما يجينيش الكلاصاج حلو بزاف. استعملت هنايا الكريمه ديال الطبخ هذاك 200 غرام كيف قلت لكم. وغادي نزيد عليها 80 غرام ديال الكاكاو مر. وغنزيد عليها هذوك 3 الورقات تاع جيلاتين. بالنسبه للكاكاو وجيلاتين فانايا حتى زولت الخليط من فوق النار عاد ضفت الكاكاو والورقات تاع الجيلاتين. نعاود نقول لكم المقدار 80 غرام ديال الكاكاو و3 ديال الورقات ديال الجيلاتين اللي فايت لينا ودرناهم كيرطابوا في الماء. كنخلط مزيان مزيان هذا الخليط. ومن بعد غادي نصفيه. هنايا المرحله انني فاش كنت كنصفيه تحيدات ليا. صافي غادي نكب الخليط في واحد الكاس اولا بحال هكا شي اناء عندكم كيصلح انكم ديروا فيه هذا البغا ميكسور. وكنبدا كنطحن. هنايا راه تقريبا واحد 5 دقائق ولا 4 دقائق وانايا كنطحن. بالنسبه للميكسور فما كتبقاوش تطلعوا كتهبطوا، كيبقى الميكسور لتحت وانتما وهو كيطحن. انتما كيف تشوفوا حيت الا بقينا كنطلعوا كنهبطوا غادي يتكون لنا واحد الفقاعات. حنا ماشي غرضنا اننا هذا الكلاصاج يجي فيه فقاعات بحال يجي مهوي. ما حدنا كنطحنوا كيف ما قلت لكم الميكسور كيبقى لتحت. ما حدنا كنطحنوا حنايا كنتحصلوا على ديك اللمعه كيف كتشوفوا معايا. راه الضو ضارب في هذاك الكلاصاج. جا صراحه كلاصاج اللي هو لامع وجا مزيان صراحه. صافي غادي نغطيه بابي سولوفان اولا بلاستيك غذائي ودرتو في الفريغو. بات ليله كامله. كيف قلت لكم هو الكلاصاج من الاحسن انه يبات سوا هذا اولا داك الكلاصاج النوتخ اللي كنا غادي نلونوه بالوان مختلفه. بعد ما كيجمد كيولي فحال هكا. درتو انايا في باماري وما خليتوش داب كامل، كيبقى فيه واحد القطعه ولا جوج كنخليوه كيذوب مع بعضياتهم بوحدهم. من بعد كنصفيه. هنايا خديت واحد المعلقه كبيره تاع الناباج ذوبتها اولا درتها في الميكرووند خليتها حتى داب. من بعد زدت عليها ملون ابيض. ممكن تضيفوا ملون ابيض اولا ملمع فضي اولا ملمع ذهبي لون احمر. الالوان كتبقى كتختلف. بعد ما درت هذاك الكلاصاج في الباماري فانايا خديت هنايا ميزان. انايا باش نقول لكم بالنسبه اللي عنده الميزان خاص هذا الكلاصاج ما يفوتش درجه ديال 28 درجه. اولا كتاخذوا شي معلقه ولا شي سباتولا هذا كتغرسوها في داك الكلاصاج وكتهزوا الا بقى الكلاصاج شاد في يعني شاد ما بقاتش كتبان هذيك سباتول فهذا هو الدرجه المطلوبه. هنايا بعد ما خرجت الطورطه عفوا كنخليو الطورطه هي اخر مرحله حتى كنبغيو نكلاصيوها عاد كنخرجوها. هنا راني كنضرب الجوانب باش يكونوا هابطين ما تجيش مقنته من الفوق. كبيت الكلاصاج هانتوما كيف كتشوفوا لامع وناجح. النصف ديال الطورطه درتو بالكاكاو هو غادي يهبط غادي يجي بحال فيه تشققات. خديت سباتولا ودرت فيها هذاك الناباج مع الملون الابيض وغادي نملسها من الفوق بحال هكا.
كيف كتشوفوا باش كتعطينا هذاك الشكل ديال السبايدر. يعني طريقة ساهلة وناجحة 100%. نتمنى أنكم تجربوه. هنايا كنبقى كنهبطو في هذاك الكلاص باش ما كتجيناش واحد الطبقة اللي هي غليظة. ومن بعد صافي هذه هي آخر مرحلة، كنخليه حتى كيتسقطر مزيان. كنحاول أنني ناخد واحد الموس، وهادوك النقط اللي كيبقاو ولا القطرات كنحاول أنني ندخلهم لداخل باش ما يبانش العيب ديال هذاك الكلاصاج. دخلوه لداخل، ماشي كتجروه لعندكم، يعني كتحاولوا تدخلوا الطرطة لداخل. من بعد خديت ورق ملمع اولا ورق فضي، يعني بحال هذاك الورق الذهبي وهو فضي. حاولت انني نفرق بين هذاك التشققات ديال الكاكاو وما بين السبايدر، وزينت بالتزيين اللي هو خفيف. خديت كرات فضيه وكرات من الشوكولاته، يعني تزيين بسيط جدا، ممكن ما ديروهمش، يعني تكتفوا غير بالسبايدر وبالكاكاو. كانت هذه هي الطرطة ديال هذا النهار اليوم. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. طريقة سهلة بزاف وما فيهاش قوة مقادير يعني اللي هي كثيرة. خليتكم على خير ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.